فتر راسي قد ما ادور على ناس وينهم. معقول اني من برا ولا عم يكذبوا علي يا شباب؟ ما بعرف. لا لا كان كلهم جوا، كلهم جوا. انت عم تشوف حدا انت نشمي؟ انا ما بقدر احكي. من غش فليس منا. طاهر القلب. السلام عليكم، كيفكم يا جماعة الخير؟ تكونوا بخير، الله يسعد لي اياكم يا رب. قبل بداية هذا الفيديو صلوا حبيب محمد عليه الصلاة والسلام. فيديو اليوم يا جماعة الخير واللي هو فعالية الغميضه بس بالخريطة الجديدة. كلكم تعرفوا يا جماعة الخير انه نزلت خريطة جديدة، فاليوم يا جماعة سويت فعالية للمتابعين غميضه بهي الخريطة. فالله يسعدكم يا رب، شكرا كثير لكم يا جماعة الخير على التعليقات الحلوة. وهلا يا جماعة بترككم مع الفيديو مشاهده ممتعة. قبل بداية هذا الفيديو يا جماعة الخير اليوم جبت لكم موقع 5gaming.com. طبعا يا جماعة الخير كثير في ناس يا جماعة بينسرقوا حساباتهم وبيبداوا اللعبة من صفر. فاليوم يا جماعة الخير جبت لكم موقع تقدروا تكسبوا منه حسابات level 50 level 60 وانت وحظك. ويا جماعة انا هذا الموقع شرحت عنه من قبل. اليوم ضافوا يا جماعة ميزة جديدة واللي هي اجمع النقاط. فيا جماعة الخير اول شيء كيف بنجيب الحسابات؟ نكتب نروح على Free Fire. طبعا يا جماعة الخير مو بس حسابات Free Fire، يعني في حسابات Google Play، بطاقات Garena. بننزل لتحت حسابات مجموعة رقم اولى رقم 2، تطلع لكم انتظر لمدة 30 ثانية وبعدين بعطيكم الحساب. okay انت الميزة الثانية واللي هي اجمع النقاط. في اكثر من طريقه انك تجيب نقاط، واللي هي اربح من الانستغرام، كل ما عليك انك تتابع صفحته على الانستغرام، او اربح من خلال الاسئلة، لكل سؤال صحيح لك 10 نقاط. اربح من الكوبون، تضغطوا هون. بعد ما تفوتوا على الكوبون يا جماعة رح احط لكم كود على الشاشة، تمام؟ اذا بتحطوه هون يا جماعة بتكسبوا 400 نقطة. روحوا على النقاط، بس صار معاكم 10000 نقطة، بيعطيكم هديه يا جماعة الخير على اختيارك انت. فخليكم رابط الموقع تحت في الوصف، ما في ابسط من هيك موقع صراحة. الله يخليكم يا رب. هلا بتركم مع الفيديو مشاهده ممتعة. okay يا جماعة بسم الله يا جماعة الخير، هاي دخلنا فعالية الغميضه بال map الجديد يا جماعة. تقريبا انا اخر مرة سويت فعالية الغميضه تقريبا كان من 8 شهور. جد يا جماعة متحمس اني اسوي فعالية الغميضه كمان من ال map الجديد. طبعا يا جماعة انا كل فيديو بسويه فعالية الغميضه الناس بتقعد تضحك علي بسبب اني ما بشوف، بس ان شاء الله يا جماعة الخير انا هلا رح اركز واحاول اشوف الناس بشكل خرافي. يلا طيب رح ينزلوا بالمنطقة واللي هي تبعت الثلج هي واللي هي اسمها Snowfall مدري ايش. okay تعالوا لعندي، تعالوا تعالوا لعندي، تعالوا هون هون هون. هثبتهم على السور هذا او هداك او هداك. هداك احسن. شوفوا يا جماعة، طيب هي معانا 29 اسطورة من المتابعين يا جماعة الخير. طبعا في منهم من المتابعين وفي منهم من الثاني. المهم هلا انا رح اغمض عيوني وراح يكمبروا، تمام يا شباب؟ معاكم 15 ثانية 20 ثانية معكم انكم تكمبروا. يلا okay راح اعد، يلا راح اعد. طيب 1 2 10، لا بمزح، 5 6، يلا 20، بسم الله. يلا 3 2 1، يلا يا جماعة أنا هلا راح أبلش أدور على الناس. okay طيب بسم الله يا جماعة. هالمرة يا جماعة الخير ما بصير يطلعوا برا المنطقة خالص، لازم نكمبر جوا المنطقة. okay أنا عارف إني أنا ما راح أحسن أدور عليهم كلهم ولا راح أحاول ألاقيهم، إنه أصلا ثواني بس. مين هاد؟ في واحد هون. okay سمعت واحد هون، شميت ريحة واحد هون أنا. كواني تعال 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 يمين يا جماعة. هون المشكلة انه بيسمعوا صوت الضرب، فلما بيسمعوا صوت الضرب انه في حدا قرب عليه هون بيروحوا بيهربوا يعني. طيب انا هي المشكلة يعني، فهمت علي؟ okay والله تعال في حدا بكمبر هون. يا شو اسمك؟ ما بعرف شو اسمك، شو مسمي حالك؟ okay طيب يا جماعة حلو، هي بدقيقة صدنا 2. okay تعال، شفتك شفتك شفتك، حاطط لي شخصية البنت. والله يا جماعة فكرة لانه هو شعره طويل انا شفته. تعال تعال يا غالي تعال، لابس كنزة حمراء، تعال كمشتك. ثاني هي اول واحد. okay تعال يا غالي. لا what ليش ما عم يصير؟ طيب كان في واحد ثاني يا جماعة شعره طويل لونه كوني. تعال يلا GG hard luck رئيس وطن. okay طيب هون ما في حدا، هون الا ما يكون في حدا. لا طيب نفوت لهون يا جماعة. okay شوف في حدا هون ولا لا. حدا هون، انا حاسس في حدا هون يا جماعة. طبعا انتو اي حدا عم يشاهد الفيديو يا جماعة الخير يدور معي يعني. okay يعني اذا انا ما شفت انت شوف. طيب في حدا هون كمان؟ ما في حدا. اوف يا جماعة وين؟ والله معقول يا جماعة الخير 25 شخص موجود بهاي المنطقة وانا ماني شايف حدا؟ الو يا جماعة. okay انا شفت. okay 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 شفت واحد. okay شفت واحد. طيب نكبر فوق. طيب okay GG يا غالي. طيب وشفت واحد ثاني هون، شفت. شفت واحد ثاني هون، شفت واحد ثاني، ما بصير يهرب، والله شفت واحد هون انا، ما بصير تهرب يا حبيبي. okay يا جماعة وين okay تعال تعال كمشتك، تعال ما بصير تهرب، لا لا تعال تعال يا غالي تعال لك يا جماعة، ما بصير تهربوا يا شباب، تعال تعال كمشت واحد هون كمان، تعال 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 حبيبي تعال، وقف وقف وقف، هدي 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 يا ابو الشباب حبيبي هدي، لك انا شيء انا حاطط aim full control يا غالي، تعالوا يا شباب ما بصير، انا خلص مسكتك انت والاصفر خلص سدي عاش. okay خليكم يا جماعة اخلاقي مثل هذا اسمه ستاكس، عاش ستاكس والله. طيب هذاك هرب. طبعا يا جماعة انا حفظت لبسه. هيو الهرب، هيو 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 قتله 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 قتله، معلش قتله معلش. okay شفت واحد هنيك، وهاك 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 وهاك، تعال يا غالي تعال، خلص انا كمشتك يعني ليش تهرب؟ خلص تعال. تم تقريبا 23 شخص. طيب هذا عم يهرب مني يا جماعة، شوف انا ما راح اصيبه. ليك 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 شد مدمج ليك، قسما بالله ما راح تفوز يا حبيبي، ما راح تفوز خلص يعني خلص. ليش الولدن يا غالي؟ الله ابلع بس ابلع يا طفل، اقسم بالله انك طفل. اسمه next next او اس next. طيب يا جماعة، طيب 21 شخص، يا الله وينهم يا جماعة؟ والله العظيم ما عم شوف حدا، وين ترى راسي قد ما ادور على ناس، وينهم؟ معقول اني من برا ولا عم يكذبوا علي يا شباب؟ ما بعرف. لا لا كان كلهم جوا، كلهم جوا. انت عم تشوف حدا انت نشمي؟ انا ما بقدر احكي. من غش فليس منا. طاهر القلب. okay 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 تعال تعال. اثنين. شوف يا جماعة، تعال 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 تعال، اقسم بالله كان شكله مضحك. تعال تعال يا غالي، يلا GG عاش عاش. اسمك يا دانجر، عاش دانجر. عندنا مشان دانجر، عاش. okay هون هون في ناس، هون في ناس، هون هون في ناس، انا احس في واحد هون. okay سوني عندك الجبل هذا اللي تحت كمان ورا الهايد، يعني في تقدر تكمبر كثير، يعني هو ما في ولا حدا، يعني بالمرة ما في ولا حدا يا شباب. انا خلص اقسم بالله حاس حالي اعمى. طيب منيح على فكرة، انا منيح اني انا جبت 9 على فكرة، ها جبت 9 منيح، منيح اني جبت 9 والله. 9 من اصل كم؟ من اصل 30. ما لا والله ما لا منيح ولا شيء، لا. بس يا شباب يعني معقول ان هن مكمرين ورا هاي؟ يعني يا جماعة معقول مكمرين هون هن؟ اشوف، لانه جد يا جماعة الخير ما في، يعني ما في. okay هاي اول واحد، تعال يا غالي، تعال تعال يا غالي. اوس، عاش يا اوس. طيب في واحد ثاني هون، احس في واحد هون، هن مكمبرين هون، انا متأكد مكمبرين هون. ما زال اجى ال zone يا جماعة، رح كمل بمنطقة ثانية. okay يا شباب روحوا على، okay روحوا على ميليتا يا شباب، على ميليتا الموجودة بالنص يلي اسمها ميليتا يا شباب، روحوا على ميليتا. okay الكل يطلع يا جماعة من الكمبرة يا جماعة، خليه يطلع. okay هن هنيك. okay okay اوف اوف اوف، كم واحد طلع من هنيك. okay طب انا قلت لك يا جماعة انا عم دور يا جماعة الخير، انا فكرت انه راح يكمبروا هون بس. okay ولا طلعوا الشباب هن هون، انا عم دور فوق. okay يلا يا جماعة روحوا روحوا على ميليتا كمبروا. طيب يلا يا شباب راح بلش يا شباب، ها يلا 3 2 1 go. okay يا جماعة هلا اي شخص بيطلع بوجهي يا جماعة الخير رح اجلده. okay بمنطقة الميليتا. يلا طبعا يا جماعة كمان هاي المنطقة كبيرة كثير وفيها كثير اماكن يعني انك تندحش فيها، فالله يستر يا رب يا جماعة. okay استنى، هاي مسكنا اول واحد. طيب مسكنا اول واحد، تعال تعال. لا ما تصير الثلج يا حبيبي، ما تصير الثلج يا حبيبي. okay ما تعال تعال. okay حلو، في واحد هون يا جماعة. بتعرفوا ال scope بيصيد الناس يا جماعة، لانه هيك لما بحط هذا ال scope ببين وين في الناس. هذا ال scope رح استخدمه، رح اعمل هيك وادور على الناس، اعمل هيك وادور على الناس، اعمل هيك وادور على الناس. طب وين مكمبرين؟ كمشتك. تعال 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 فوق الخيمة، تعال تعال فوق الخيمة، تعال تعال يا غالي. يلا جيو تعال انت ابو اللابس احمر كمان، تعالوا يا جماعة خليكم مثل هيك يا جماعة. شوفوا الأخلاق يا اخي، خلص صبته اعطاني قلب ومات. الله عليك يا خالد، فخر العرب خالد. في واحد هون، شوف يا جماعة كمشتهم طلعوا وين راح. طب ايش الولدنة يعني؟ طب والله العظيم ما بعرف. تعال يا حبيبي تعال، ليك هذاك ابو اللابس ابيض. يا جماعة ليش بتهربوا؟ انا بدي افهم بس، يعني خلص انا مسكتك، ليش بتهرب يا حبيبي ليش؟ okay والله مكانك حلو GG، والله عاش عاش، يلا GG كفو. طيب يا جماعة راح يركز على ال aim اللي حتصير شوفوا ايه. يا جماعة انا بالغلط حاطط ال room full control. okay تعال كمشتك، تعال تعال، هذا انت يا شباب. طيب okay GG يا غالي، تعال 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 حبيبي تعال، هذا نفس الشيء شفته، تعال. طب ليش يا حبيبي الولدني؟ طب ليش الولدني؟ خلص تقعد. طب ايش يعني هلا انت فله ولا ايش؟ انت بس اللي ايش نوعك انت؟ okay والله يا جماعة GG عليك، والله ما متحرك. okay GG يا اسامة، ليش تحركت؟ هو لما واحد يتحرك okay بنسمع. تعال ايوه ايوه بالله بس. لا بالله جيب لي اياه، بالله بالله جيب لي اياه بالله. فاني هسه صار، هسه صار منيح يا هسه صار منيح. okay GG يا غالي، تعال تعال تعال، خلص مسكتك مسكتك خلص GG يا غالي تعال. طب ليش بت loot؟ انا بدي افهم يعني شو راح يفيدك ال loot؟ GG يا عزيز. okay طيب يا جماعة صدت 17 واحد، اوف والله لسه فيها 10. والله يا جماعة هو صراحة هي الفعالية بال map هي صعبة كثير، يعني جد صعبة، هي كبيرة كبيرة كثير، ال map هو كثير كبير بسبب اني انا ما احسن. okay تعال GG GG، تعال تعال مسكتك يا جماعة. قسما بالله والله العظيم يا جماعة الخير لو ما بيهربوا انا هلا لازم يكون معي شيء 25 kill يا شباب، والله كثير بيهربوا يا اخي، بيهربوا كثير يا جماعة بشكل ما طبيعي. مشكلة يا جماعة، شوفوا اللعبة عاملين كل بيت اكبر من الثاني يعني. لا ده ادور لك. okay طيب كمشت اثنين هنيك، ثلاثة. okay يلا علم الشباب شو الاخبار؟ هون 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 في ناس، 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 هون في ناس. يلا GG يا غالي، والله يا عاش والله. وفي GG يا وسام، يا وسيم، وسام مدري شو اسمك، عاش يا وسام. okay في واحد هون يا جماعة، والله انتم تتحركوا، لا حدا يتحرك، انا من الصوت عم اسمع. okay والله مكانه حلو، بس هو لابس شعر يا جماعة، يعني بقول انه بيضرب على النظر، يعني انه هيك بينشاف. اللي ما شفته للثاني. كان في واحد بس شافه. حسيت بدك انت فحص نظري. كان في واحد والله مبين عينك هيك. ليكون نشمي هذا. لا كان متسطح. لا لا لا. سعدين ايه يا طيب GG يا غالي. لك طب وين بدك تروح؟ وين بدك تروح؟ قال لي انت شو هدفك؟ انا من ساعة ماسكه، هذا هو نفسه يا جماعة، والله اني من ساعة ماسكه، والله اني انا من ساعة ماسكه، من ساعة. طب يعني ايش خلص؟ يعني ايش بدك تنمسك؟ يا نكس. لا اله الا الله، خلاص بسويها box، بسويها box، بسويها. بس اول شيء تلي هاد عشان يعرف والله انا ما له هارب انا. تعال تعال بس تلي هاد، هاد قلت له بس. okay مطعم بيض. طيب يا جماعة هلا شو صار؟ تعالوا اطلعوا اطلعوا، الناس اللي تمت اطلع يا جماعة. هلا حرام يعني، فهمت علي؟ وصلوا الاخير ما في مكان يكمبروا، فيا جماعة العبوا بوكسات، يلا بوكسات. okay معك شخصية ما معك، هي انا شايل الشخصيات يعني، بوكسات يلا. طبعا يا جماعة اي حدا ليك هذاك بنلعب على ال zone. لا اله الا الله. يلا يا جماعة بوكسات، طبعا ما بيضرب انا رح اقتله. هي البنت اللي ما عم تضرب. okay الله اكبر. مين فاز؟ الو شو صار؟ مين؟ الو انا فزت، اخذنا booyah. مين فاز؟ الو عزيز نفس. مين فاز؟ عزيز نفس. طبعا يا جماعة بعد ما اخذنا replay يلي فاز واحد اسمه عزيز نفس. GG يا غالي. مثل ما شايفين يا جماعة الخير هاي كانت الفعالية. صراحة يا جماعة شوفوا والله ما حبيت الفعالية كثير، ال map هو صعب، ال map حلو هو، بس لهي الفعالية صعب كثير، فهمت علي؟ لانه فيها كثير اماكن. بس ان شاء الله يا جماعة الخير بدكم جزء ثاني اسويه مع YouTubers ويكون فيها YouTubers، اكتبوا لي تحت في التعليقات. الله يسعدكم يا رب، شكرا لكم على المشاهدة، نشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم، مع السلامة.